السلام عليكم خوتي، ديرونا اللايك واللي حاب يشترك يشترك. يعني الفاف أعلنت عن فسخ عقد بالماضي من طرف واحد. تسمى بالماضي مازال ما على بالناش واش يهضر، تسمى واش هو صاري كاع عطاونا شو قطرة. Déjà normalement صادي يخرج يهضر direct للاعلام، يا normalement يخرج يهضر للاعلام parce que الناس كاع راهي تسنى صراحة. ها واش قال لك، ولو كان تدخل دوك لل site تاع الفاف تلقاه حابس. علاش؟ Parce que la charge على الناس tellement دخلت ليه حبس حبس. دوك تحب تدخل ما على باليش، mais من قبل la charge عليه حبس ال site تاعهم. المهم قال لك لقد تم فسخ عقد بالماضي من جهة واحدة تسمى la FAF، وقال لك راهم يحوسوا على entraîneur، staff جديد، تما كلش جديد، staff جديد، entraîneur جديد. Automatiquement كاين les joueurs ما راحش يجوا، كاين les joueurs راح يجيبوا، ما savoir واش.